أصدقائي، اليوم رح نعمل رز بشعرية. حطيت معلقتين زيت زيتون، وحطيت قدر نص كوب شعرية، أحرك شوي. أنا عندي كوب رز قد المقدار، هذا الكوب اللي عيرت فيه. راح أحط كوبين مي، حطيت كوب، راح أحط كوب الثاني. عندي معلقة ملح. طبعا الكوب الرز أنا ناقعه وغاسله، نقعه نص ساعة. طبعا الرز بالبداية بده درجة حرارة عالية. رح أغطي. أصدقائي هيك المي تقريبا نشفت، رح ننوص الغاز ونغطي. وهيك أصدقائي بيكون الرز صار جاهز عندي، رح أسكبه. عندي رشة فلفل. السلام عليكم.